तशरीफ ला रहे हैं हाफिज मोहम्मद ज़ुबैर बल हाफिज मुमताज़ हुसैन मौदा सबरस। हाफिज मोहम्मद ज़ुबैर। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. हाफिज मोहम्मद ज़ुबैर वल हाफिज मुमताज़ हुसैन मौदा सबरा से अब तशरीफ लाते हैं मेरे अज़ीज़ुल क़द्र हाफिज मोहम्मद सल्लमहुल्लाह वल बिरादरम मोहम्मद असगर खान साहब उसामा कॉलोनी जलालपुर पीर वाले से कुरान मजीद के ख़त्म कुरान मजीद अल-हारुल मुत्तहिद को तकमील करते हैं हाफिज मोहम्मद सल्लमहु। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون صدق الله العظيم.